النهارده امتحان. اللي هسمع صوته هشيله المادة، واللي هلمحه يبص يمين او شمال همرجحه. يلا الامتحان بدأ. اتفضل يا ابني. استاذ، ده ايه الامتحان ده؟ مش فاهمه. الامتحان بيقول لك المطلوب معرفة اسماء الطيور من شكل رجليها. ماشي يا استاذ. طب انا حله ازاي ده؟ بذمتك ده امتحان؟ غور انت ومادتك. اعتبر نفسك شايل المادة. انت ما كتبتش اسمك على الورقة ليه؟